على بعد أقل من 10 كيلومتر من مدينة القنيطرة تتواجد شاطئ المهدية التي تعتبر من بين أجمل الشواطئ في المغرب. تتوفر على مؤهلات سياحية تغري الجميع. هي من أهم المراكز السياحية الاصطيافية اللي شهدت انتعاش سياحي في السنوات الأخيرة. مرحبا بكم معنا اليوم في حلقه جديده من برنامجكم بحور بلادي. اليوم جينا المهديه اون بلاج با لوان دو قنيطره. غادي نبداو الحلقه ديالنا مع نور الدين اللي عنده لا بلاج بريفي ديالو تشيرينغيتو. تشيرينغيتو شاطئ خاص يتواجد بمهدية كيتوفر على جميع الخدمات اللي كتضمن راحة المصطافين من المطعمة والترفيه وحتى الراحة اللي كتغني المصطافين سواء من أبناء المنطقة أو من السياح الأجانب عن التوجه إلى الأماكن الأخرى. نسرين سافا سافا بخير صحة لاباس الحمد لله. الحمد لله مرحبا بك. ربي يخليك. اليوم انتم في برنامج بحور بلادي واختاريت لكم اون بلاج مهديه. سي فري كو تو الموند كوني مهديه مي ما عارفيش مهديه كيفاش ولات. علاش جيت عند نور الدين؟ نور الدين الوغ مهديه اون سالاد دو فروي. ميرسي. دونك مع الدخله مع سالاد دو فروي. نور الدين مهديه كنعرفوها سيتي اون بلاج سوفاج ودابا عاد ولاو فيها الظاهره ديال لي بلاج بريفي نيسبا. انت عندك هذا المكان هذا سي اون بلاج بريفي اون ميم طون دير دو لا ريستوراسيون. هضرنا على لومبيونس ديال البحر ديال المهديه في اون ايتي. بحال نقول لك انا دابا حنا في مهديه. المهم لا بلاج بريفي صافي 3 سنين وحنا كنديروهم حنا هنايا في مهديه. فوالا سي 3 ans اكزاكتومون سي ريسون. وكنديروا لا ريستوراسيون. عندنا كاين لي جيت سكي، كاين كيكون ان بو دو ميوزيك ان بو دامبيونس لا جورني. لو سوار كيجيو لي فامي بور بروندر ان كافي ولا هذا. سي فري كو l'ambiance ici elle est familiale. Elle est divisée كتلقى دي جون وكاين لا سيكوريتي. بيان سور كاين سي تري سيكوريزي. الناس كيمكن لهم يجيو يحطوا حوايجهم هنايا يهبطوا يعوموا في كل امان. ما كاين حتى شي مشكل، ما كتوقع لا سرقه لا والو. كاين عندنا بزاف ديال الناس اللي حاضرين والحمد لله ما عمره وقع شي انسيدون. كيجيو عندنا العائلات كاع لي زاج من الدراري الصغار حتى للناس كبار. كيجيو عندنا لي زيترونجي، كيجيو الناس ديال اللي خدامين عندنا في لازون فرانس، لي فرونسي لي زالمون كيجيو عندنا لهنايا حتى هما. و لي زيميغري بزاف حتى هما كيجيو عندنا. Même par rapport à la décoration كنشوف هنايا on se sent dans un bateau et en même temps c'est كتحس بواحد لا فريشور وحتى لا ديكوراسيون مع لو بوا مع هذا كيف ما كيقولوا هذا الخيش هذا سا دون فريمون واحد ان كوتي كوزي كيحس واحد جالس في دارو مرتاح. وحنا اون بليس اون اي بارتي سور الكونسيبت ديال عندنا داكشي راه كلشي سي دو ريسيكلاج. باغ عندنا لي طابل وكلشي سي لي باليت. عندنا لو غازون سي ان غازون ارتيفيسيال مي بون المهم زعما داك سي تري با دار الخناشي كاع لا ديكوراسيون لي فيت دو مانيير غا ايتر داكشي ريسبكتي ان بو لونفيرونمون. سي اكسيلون. وكنشوف هنايا عندكم دي كوكتيل. انا غادي نستغل الفرصه غادي ندوق لي كوكتيل. Très bon. C'est un cocktail. C'est un mojito, c'est un virgin mojito. Virgin, on précise. Virgin. Virgin mojito à la menthe et puis on a une petite salade de fruits. Une petite salade de fruits. Très rafraîchissante. Très ديال فيها كنديروا فيها لي fruits ديال لا سيزون. Excellent. بالنسبة لاكسي ديال لي بلاج بريفي واش كان ان droit d'entrée? Bon, je sais qu'il y a un droit d'entrée. Est-ce que le droit d'entrée كيكون في لا بلاج كامله ولا كل واحد اللي داير ان اسباس ديالو كيخلصوا الدروا دونتري؟ لا لا بصح حنا لو دروا دونتري il est gratuit. اكسيلون. سي غراتوي. عندنا لا بارتي كافي كامله لي غراتوي. تجلس تاكل ما كنتك ولا تشرب شي حاجه وهذا ما كتخلص والو. Et pour la بغيتي تاخذ لي ترانزات pour prendre un bain de soleil ولا هذا كتخلص اون بتيت سوم. سي با انورم pour toute la journée. معها لو باراسول ديالها ولا طابل جونغ سي اكسيسيبل سي تري اكسيسيبل.
انا دي جايه هنايا فرانشمون جو سوي اغريابلمون سوربريز. علاش كيسحب لي الواحد ضروري فاش كيدخل هنا خصو يخلص شي حاجه؟ نو، لي زيسباس سون غراتوي. هاد البلاصه اللي بغى يرتاح فيها ياخذ راحته، بيان سور كي واحد كيخلص لي كونسوماسيون ديالو. حتى لتحت كاين لي باراسول غراتوي، غير اللي بغى الواحد لي ترانزاك ديالو بيان سور خصاتو يخلصهم. مي فريمون سي تري اكسيسيبل، سي اكسيلون. دايوغ غادي نهبطوا لوطر بارتي بور لا ديكوفرير. مشينا نوردين، يلا. الشاطئ تعرف كل صيف توافد عدد كبير من عشاق الشاطئ من العائلات والأسر المغربية بحكم التجهيزات والمرافق الإيكولوجية اللي صبحات فيه واللي كيحتاجها المصطفون من أجل قضاء يومهم بكل متعة وحيوية. الشاطئ كتعتبر أيضا منتجع هادئ للباحثين عن الراحة والاستجمام. الوغ نور الدين هذه دوزيام بارتي. علاش وقفت جيت هنايا؟ في هاد لا بارتي كاين اون بارتي اللي كي كوفيرت بالظلل ديالها، وهاد لا بارتي اون بلاج بريفي اللي فيها دي لي كي سون اكستراوردينير. دايوغ لا ديكوراسيون لي جوست مانيفيك. كاين دي لي، كاين هاد الخنيشات هادو اللي دايرين عاطين واحد ليسبري اون توش بيرسونيل ديال لا ديكوراسيون. سورتو هاد لي طونط نوردي كيفاش طاحت لك هاد ليدي؟ هاد لي يوت هادو شفناهم في واحد في دي باج بريفي اون تايلاند، وعجبنا لو ديكور اون في فيغ لي ميم. وفي تا هما فيهم داكشي راه بحال الوراق ديال الدوم وهذا، دونك ما كلشي ايكولوجيك، ما كاينش شي حاجه داك العواد ديالهم والوراق هذا كلشي ايكولوجيك. عجبنا الكونسيبت. وي جي لامبرسيون ديتر دون اون نيل صراحه. تالي لي كيفاش مصوبين بالعود. برنامجكم بحور بلادي كيعطيكم دي زيدي دي زادريس فين نمشيو فين نجيو. مهديه دون سيت بلاج بريفي كي جيري بار نور الدين بروبريتير جو سوبوز ديال هاد لوندروا. ان جون سا في بليزير. Qu'il des choses qui sont extraordinaires, magnifiques. Avec très peu de choses, on peut faire de magnifiques choses. Il faut avoir des idées. وفي برنامجكم بحور بلادي je partage avec vous tout, c'est-à-dire les adresses, ce que je ressens moi-même باش كنحس انا في هذا الاندروا. بهذا الاندروا j'ai l'impression juste d'être chez moi. Et surtout la décoration qui m'a vraiment attirée. شدتني بزاف. هادو هما لي ترانزاكت اللي هضرنا عليهم اللي بغى واحد يرتاح فيه. وكاين دي لي كي سون يونا كومبيان ايسي ان بو بري؟ شحال كاين 10. يمكن هذاك لو لي تاخذو اون فامي اون كو مرتاح فيه وكتشمش اون ميم طون. وعاد لا ميوزيك بون مع البرنامج نقصنا شويه الموسيقى. سينو لومبيونس الي جوست سبلونديد. بور لي جون كي سون لا هنا كيهبطوا البحر ترانكيل ويجيو. يهبطوا كيعوموا تيجلسوا يتشمشوا يمكن لهم يتغداو هنايا. سوبر سي فري. كاين دي تابل واحد اللي بغى يتغدى ترانكيل يا اوكان بروبليم. وترمله لو سابل اي بروب. il est propre. غير دوزناه في الغربال كامل. لا بلاج بريفي كامل دازت في الغربال. بوندون سي دونجرو بور لي زانفون. راك عارف لا بلاج واخا كنقى بعد خاصك تلقاو فيها ترافيس ديال الدجاج. مي نور الدين il a veillé à ce que cette plage soit hyper propre. C'est excellent. بالنسبه لا جيستيون لي كليون فاش كيجيو هنايا comment ils se sentent, c'est-à-dire فاش كيجيو واش كيرجعوا comment les gens se sentent. فوالا نقول لك الناس اللي عندنا هنايا اغلبيه سي لي ميم كليون اللي كيجيونا من الاول ديال الصيف حتى الاخر. تيبقاو يجيو العائلات ديال قنيطره وهذا كلهم كيجيو عندنا هنايا كيجيو ديما ريغوليرمون. كاين اللي داير لهم دي فورفي باش ديال اللي غير كيشد 10 جور اللي كيشد 15 جور. عاد عندك عاوتاني لي زيميغري ملي كيجيو لي زيميغري حتى هما كنديروا لهم. كاين شي وحدين كنديروا لهم كيشدوا كيكون عندهم اون سيمين تنصوبوا لهم ان باك ديال اون سيمين ديالهم هذا وتيبقاو يجيو عندنا ديما تيرجعوا تو لي جور. الحمد لله ils sont satisfaits. بغيت نسولك انا ودي الواحد اللي قال لك مهديه لا بلاج دو مهديه من قلبك شنو تقول لهم؟ نقول لهم بور موا انا باسكو جي غراندي ايسي وتزاديت هنايا وكبرت هنايا
بور مون افي بيرسونيل سي احسن بحر بالنسبه لي في المغرب، ولا يمكن من يكون جوج ولا ثلاثه ديال احسن بحوره في المغرب. عندنا الرمله زوينه، عندنا البحر ديال السيرف، راه كيجيو عندنا من المغرب كامل الناس باش يسيرفيو. عندنا كاين ولا دابا ولا كيكون جيت سكيات، لا لوكاسيون ديال الجيت سكي، كيجيو الناس يديروا جيت سكي. دي فوا تيكون الريح كتلقى الناس كيديروا ان بو دو كايت سيرف حتى هو كيديروا عندنا هنايا. جونغ يا بوكو دو شوز ا فير. Moi j'ai fait plusieurs plages au Maroc وشفت لي بلاج اللي كيديروا فيهم السيرف et tout. Mais c'est vrai que أنا عارفة حيت أنا عشت une partie de ma vie في لا ريجيون في لا ريجيون د قنيطرة، وديما كنت كنعرف الناس كيقول لي راه نمشيو نسيرفيو في مهدية. مهدية اللي ما كيعرفهاش، مهدية سي اون بلاج كي ا كيلكو كيلومتر دو قنيطرة، قريبة بزاف، اون ديزان اون بو دير 12-13 كيلومتر، كلشي حداكم. الي مانيفيك لا بلاج. دايوغ غادي نسرق نور الدين من لا بلاج بريفي ديالو، غادي نهبطوا لا بلاج. تبعوني يلاه معايا. شاطئ مهدية كيتميز برمال الذهبية ومياه الدافئة ومناخ معتدل، فهو الشاطئ الوحيد في المغرب اللي كيعرف أمواج كبيرة على مدار السنة، الشيء اللي جعله وجهة مفضلة لهواة الرياضات المائية والرياضات الأخرى. الكثير من العائلات اللي تتقصد شاطئ مهدية اللي يمكن السباحة تكون فيه مأمنة، خاصة في ظل وجود طاقم مكلف بمراقبة المصطفين من أجل السباحة، فهو قبلة سياحية مفضلة عند العديد من القنيطرين بحكم قربه من المدينة. دابا حنا في لا بلاج بوبليك، خرج نور الدين من لا بلاج بريفي ديالو تشيرينغيتو اللي دوزنا فيها اون بارتي دو ليميسيون، ودابا هبطتو معايا هاد لا بلاج بوبليك باش يهضر لي على لي زاكتيفيتي. نور الدين هنا كنشوف دي جون كي سون تري زورو، اون بلاج كي مانيفيك تري بروبر. شو كيل جور داكتيفيتي اللي الناس كيديروا في لا بلاج مهديه باغ اكزومبل؟ عندك لو سيرف، سورتو سي هو لو برينسيبال، لا برينسيبال اكتيفيتي اللي كاينه هنايا هو لو سيرف. اسكو كاين ايكول دو سيرف ايسي؟ كاين ايكول دو سيرف، هي جوست ايسي ان ايكول دو سيرف. يلا بليزيور ان فيت، كاين وحده هنا وكاين الاخرين عندهم بلايص اخرين. هادي سي لا بلو بروش كي جوست en face de nous. Exactement. C'est très bien. Les autres activités, vous m'avez parlé de surf, de l'école de surf, le jet ski. لو فوت عندنا بزاف ديال الناس كيلعبوا هنايا في ماغيباز، بحال اللي كتشوف ماغيباز تلقى كلشي كيلعب كره، لي راكيت، الفولي اوسي. وي دونك هنايا اللي كيلعب تنس. هاد لا بارتي هادي سي فري كو جات واطيه. ملي كتكون لا ماغيباز كتكون فيها زقل واحد يمكن له كاريمون. عندنا بزاف ديال الناس كيجيو يديروا اليوغا الصباح هنايا، كتجي كتلقى هنا كاين عيالات وهذا كيديروا اليوغا مع دي جروب وهذا، وكيتبان لك بزاف كيديروا فوتينغات الصباح وهذا. سا بيان يا دي تروك افير. وكاين حتى دي بالاد اون شامو جو سوبوز. اكزاكتومون، راه يبان لك سيدي هو راه عنده ان شامو، عنده دي شوفو، تيبقى يديروا دي بالاد على الناس. اكزاكتومون وي، ها هو دايز. دونك لا بلاج ديال مهديه فيها اون بلاج بريفي اون بلاج بوبليك، vous pouvez faire du sport. وكيف ما كتسمعوا هاد الصداع الطق سي لو تنس، واحد كيلعب التنس هنايا، يا دو فوت يا ان بو دو تو. نور الدين ميرسي بوكو الوقيته اللي عطيتيني في تشيرينغيتو لا بلاج بريفي واوسي في هاد لا بلاج ديال مهديه. ميرسي بوكو. برنامج بحور بلادي وصل لنهايه الحلقه ديالو، نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله في بحر جاي.